أحييكم أحبتي. يشكل المخاط والبلغم الدعامة الأساسية لحماية وتعزيز صحة وسلامة الممرات الهوائية والرئتين، وذلك لمنع وصول الفيروسات والبكتيريا والكائنات الدقيقة الأخرى والملوثات المختلفة إلى هذه الأنسجة. ولكن إذا ازدادت عن الحد الطبيعي تصبح حالة خطيرة، فعلينا الانتباه لذلك والتخلص منها بالطرق الطبيعية وبدون الحاجة للجوء إلى الأدوية. أنا البروفيسور سعد جسابي، أخصائي كيمياء حيوية طبية وباحث في التغذية العلاجية والطب البديل. أحبتي، تشكل ثلاثية المخاط والبلغم والسعال الدعامة الأساسية وخط الدفاع الأول لحماية ودعم وتعزيز صحة وسلامة الممرات الهوائية والرئتين، وبالتالي حمايتنا من الاختناق والموت. المخاط أحبتي هو عبارة عن مادة هلامية شفافة وشديدة اللزوجة تحتوي على مركبات كيميائية فيها مضادات أكسدة ومضادات التهاب ومضادات بكتيريا ومضادات فيروسات، إضافة إلى ذلك احتواها على مركب يدعى مايوسين، وهذا الميوسين هو عبارة عن مركب بروتيني سكري، وهذه تعطي للمخاط خصائص وقائية قوية. فهذا المخاط لأنه شديد اللزوجة وطبعا يتكون، أنا ذكرتها بالحلقة السابقة، يتكون في الخلايا المخاطية اللي تنتشر على الغشاء الطلائي اللي يبطن الممرات الهوائية والرئتين وغيرها من الأنسجة. هذا المخاط يتم تحفيزه من قبل جهاز المناعة لأنه يتأثر ويعتبر جزء من جهاز المناعة، وذلك عند دخول أي أجسام غريبة أو فيروسات أو بكتيريا أو جسيمات دقيقة حية أو غير حية. فهذا الجهاز، جهاز المناعة، عندما يتحسس لهذه المواد يحفز الخلايا المخاطية لطرح المخاط، فينطرح المخاط ويلتصق بهذه الملوثات، وبعد ما يلتصق فيها يمنعها من الحركة، يعني مثل ما نقول يحبسها، وبعد ذلك يلتصق بجدار الممرات الهوائية. لما تتفاقم وتكرر الحالة تزداد طبقات المخاط الملتصق على جدران هذه الممرات، مما يسبب في تضيق هذه الممرات ويقل الهواء الوارد إلى الرئتين. وهذه الحالة نحس بها بسهولة، نحس بضيق بالصدر ونحس بثقل وأحيانا ألم وصعوبة بالتنفس. لذلك نبدأ نسعل، تبدأ تصير عندنا حالة من السعال على أمل طرح ما موجود أو ما مسبب لهذا التضيق. فالجسم يبادر إلى طرح البلغم، والبلغم هو عبارة عن سائل أو محلول ملحي، وهذا السائل يحتوي على بعض الإفرازات اللي تساعده بتفكيك المخاط. فيحاول البلغم بتفكيك المخاط وحمل قسم منه مع الفيروسات مع الملوثات الموجودة فيه اللي حابسها المخاط، فيحاول يطرحها عن طريق تسربه عن طريق البلعوم. وبعض طبعا هذا مساعدة الخلايا الهدبية اللي أنا ذكرتها بالحلقة السابقة. هاي الخلايا الهدبية خلايا متموجة تتحرك بصورة عكسية حتى تطرح هذه الملوثات إلى الخارج، ولكن عندما تزداد فهذه الخلايا لا تستطيع من حملها وطردها، فيهب السعال إلى نجدتها ومحاولة طرحها إلى الخارج. فإذا السعال ما استطاع، إذن بهالحالة نبدأ نعاني، وفي هذه الحالة يجب أن نلجأ
إلى الوسائل الطبيعية لمساعدة السعال ومساعدة البلغم على طرح المخاط بما فيه من ملوثات وبكتيريا وفيروسات وغيرها من الكائنات الدقيقة المسببة للحالات المرضية المختلفة. فهذه الطرق أحبتي أحب أن أجملها بما يلي: أولا طرق وقائية، وثانيا طرق علاجية. الطرق الوقائية: أولا يجب أن يكون التنفس عن طريق الأنف فقط، لا يمكن أن يتم التنفس عن طريق الفم. الكثير من الناس يضطر للتنفس عن طريق الفم بسبب انسداد الأنف أو الجيوب الأنفية. فأولا يجب أن نعالج الجيوب الأنفية ونتخلص من المخاط اللي فيها، وبالتالي تسهل عملية سحب الهواء عن طريق الأنف. والجيوب الأنفية هنالك حلقة بعد أسبوعين أو أكثر عن كيفية معالجة التهاب الجيوب الأنفية بالطرق الطبيعية. هذا أولا. ثانيا الرطوبة. أحبتي، الرطوبة تنقسم إلى نوعين: الرطوبة الداخلية والرطوبة الخارجية. لما نتكلم عن الرطوبة الداخلية يعني كمية الماء والسوائل الموجودة في جسمنا. هل موجودة رطوبة كافية أو ماء كافي لإنتاج البلغم بالشكل الكافي بحيث يسهل عمله ويزيد من كفاءته البيولوجية؟ فكيف نعرف عندنا رطوبة ولا لا؟ عن طريق البول. البول إذا كان لونه فاتح وما في رائحة يعني الرطوبة جيدة، يعني موجود مي بشكل كافي يسهل عمل البلغم. أما إذا كان لون البول بني أو غامق وفي رائحة يعني ما في رطوبة كافية. وبهذه الحالة يستوجب علينا أن نتناول من 3 إلى 4 أمتار يوميا من الماء، ونضيف على هذا الماء قطرتين أو 3 من عصير الليمون الطازج حتى يساعد في عمل البلغم. هذه أحبتي بالنسبة للرطوبة الداخلية. أما الرطوبة الخارجية فالمقصود بها رطوبة البيئة الموجودة اللي هي بيئة البيت. البيت في فصل الشتاء الجو دائما داخل البيت يميل إلى الجفاف، فإحنا يجب أن نعالج هذا الجفاف بأن يكون جو البيت رطب دائما. هاي الرطوبة أولا تقلل من كفاءة ونشاط الفيروسات والبكتيريا والكائنات الدقيقة الأخرى وغيرها من الملوثات، وثانيا تسهل عملية طرح البلغم وكفاءة البلغم. هذه الرطوبة كيف نعملها؟ ناخذ مبخرة، وأنا ذكرتها سابقا عدة مرات. هذه المبخرة موجودة بالأسواق متوفرة. ناخذ هذه المبخرة ونضع فيها ماء، كمية من الماء، ونضيف للماء 5 أو 10 قطرات من الزيوت، 1 أو أكثر من الزيوت التالية. أحبتي، هاي الزيوت عدة زيوت، أنا راح أعدد قسم منها والخيار لكم. تستخدم نوع، نوعين، 3 أو أكثر، هذا حسب خياركم. زيت النعناع، زيت الكافور، زيت الكاليبتوز، زيت القرنفل، زيت القرفة أو الدارسين، وزيت البردقوش، وزيت الزعتر. هذه الزيوت نستخدم منها بين 5 إلى 10 قطرات في كل مرة، ونترك المبخرة تشتغل. فهي الزيوت الطيارة راح تملأ البيت وتقلل من نشاط الكفاءة البيولوجية للفيروسات والبكتيريا. هاي تحمينا من هذه الكائنات، وبالتالي تحمي جهازنا التنفسي منها أيضا وتحافظ على صحته وسلامته. أحبتي، المشكلة أنه المخاط والبلغم هي ليست إفرازات مزعجة احنا ننزعج منها، وإنما المخاط والبلغم هو جزء من الجهاز الدفاعي لجسمنا. لذلك يجب استخدام الوسائل الطبيعية حتى نعزز هاي الإفرازات وما ننزعج منها.
هذا من جانب. الجانب الثاني، أما الوصفات المهمة، أنا الحقيقة عندي وصفتين مهمتين، وهاي الوصفتين هي نتاج أبحاث ودراسات طويلة أجريت في مختلف أنحاء العالم، وتم التوصل إلى هذه النتائج. وهذه الوصفتين مهمتين وطبيعيتين وما لهم أي تأثيرات جانبية. الوصفة الأولى، ناخذ مجموعة من يعني المواد الطبيعية المتوفرة بالسوق، بكل السوق. يانسون مثلا، ناخذ ملعقة صغيرة من اليانسون المطحون، ناخذ ملعقة صغيرة من القرنفل المطحون ونخلطها معاها، ناخذ ملعقة صغيرة من الشومر وأيضا نخلطها معاها، وملعقة صغيرة من النعناع وأيضا نخلطها معاها، وناخذ ملعقة صغيرة من الزعتر ونخلطها. نخلطهم بشكل جيد ونضعهم في كاسة فيها ماء 250 مليلتر من الماء. فإذا نذوب كل هذه الأعشاب اللي ذكرتهم في 250 مل من الماء، ونضعه على نار هادئة جدا، ونتركه إلى أن يصل إلى ما قبل الغليان. طبعا احنا نغطي الإناء من بداية ما نعرضه للحرارة، نغطيه فنسخنه إلى أن يصل إلى قريب درجة الغليان، نرفعه ونتركه إلى أن تنزل الحرارة إلى قريب أن يصبح دافي. نضيف له بهالحالة أولا ملعقة عسل، ملعقة كبيرة من العسل المانوكا، وأنا ذكرته بالحلقة السابقة، أو عسل طبيعي. وهذا العسل هو الوحيد اللي يحتوي على الميثيل جلايوكسال، وأنا ذكرته سابقا. ولا نستخدم العسل الصناعي نهائيا. إذا نستخدم العسل الصناعي ما في فائدة من كل المشروب. زائدا نضيف ملعقتين من عصير الليمون الطازج ونخلطهم مع بعض، ونغطي طبعا الإناء ونتركه إلى أن يدفى. وبعد ما يدفى نشربه قبل الفطور صباحا. هذه تعزز مناعة وصحة الممرات الهوائية والرئتين، وتساعدنا في التخلص من كل يعني مشاكل الفيروسات والبكتيريا في الممرات التنفسية. هذا المشروب الأول أو الوصفة الأولى، هذه يجب أن نتناولها يوميا قبل الفطور. الوصفة الثانية اللي هي ناخذ ملعقة صغيرة من الزنجبيل ونذوبها بكاسة مي دافي، ونذوبها نستمر نحرك إلى أن تذوب، وبعد ما تذوب نضعها على نار هادئة جدا. وبعد ما نضعها على نار هادئة جدا نتركها إلى أن تتسخن، يعني ما تصل إلى مرحلة الغليان، ثم نرفعها ونتركها تبرد بعض الشيء، ونضيف لها ملعقة من عصير البصل الأحمر تحديدا، وأنا ذكرت هذا سابقا. ملعقة كبيرة من عصير البصل، زائدا ملعقة كبيرة من خل التفاح الطبيعي وليس المصنع أو التجاري. وأيضا نضيف ملعقة كبيرة من عسل المانوكا، ونخلطهم طبعا وهم مغطيين، ونتركهم إلى أن يدفى أو يصبح دافئ. نضيف كم ورقة من أوراق النعناع ونتناوله قبل الفطور. أحبتي، هاي وصفتين، نتناول الوصفة الأولى أو الثانية نفس المفعول ونفس النتائج. فأرجو أحبتي استخدام واحدة من الوصفتين طيلة فترة الشتاء، خصوصا بالنسبة للأطفال والكبار بالسن. وطبعا بهالحالة نتجنب حصول الزكام والرشح والبرد والإنفلونزا. فهذه أحبتي أوصي بها لأنها وصفات مجربة ويستخدمها الملايين من الناس. أحبتي، الحلقة انتهت، وهنالك حلقة ثالثة بهذا الخصوص،
كيف نتجنب التهابات الحلق والبلعوم الناجمة أيضا عن التهابات فيروسية أيضا بالوسائل الطبيعية. أحبتي، أرجو أن لا تنسونا باللايك والشير وتفعلون زر الجرس وتوافوني بالأسئلة والتعليقات عن مدى استفادتكم من هاي الحلقة. وأوصي مرة أخرى باستخدام هذه الوصفات وهاي التوصيات لأنها فيها الشفاء إن شاء الله خلال فترة الشفاء، ونتجنب من مشاكل الفيروسات. تحياتي والسلام عليكم.